مساء الخير على كل مشاهدينا وحلقه جديده من برنامجنا فاشن ستايل. احب ارحب بعماد. ازيك يا عماد؟ ازيك يا شيرين، عامله ايه؟ وان شاء الله النهارده حلقتنا كلها متنوعه وان شاء الله هتنول اعجابكم، وهتكون معانا فقرات كتيره ومتنوعه ان شاء الله هتنال اعجابكم. وفاصل سريع ونرجع نشوف باقي فقراتنا. ورجعنا بعد الفاصل وفقره ثابته معانا بنبدا بيها برنامجنا وهي فقره المعلومات. والمعلومات النهارده معانا عباره عن نصايح خاصه بكل سيده بتشوفنا دلوقتي وهي خاصه بالسيده الحامل. احنا بنعرفها ازاي بتختار لبسها في فتره الحمل. احنا عارفين زمان يا عماد ان كانت اي سيده حامل كانت تملي بتبقى محتاره في لبسها ومش عارفه تعمل لابسه ايه، درس واحد بتفضل رايحه جايه بيه طول فتره الحمل. لكن دلوقتي الموضوع اختلف خالص عن زمان. فبما ان انا دلوقتي معايا عماد يعني مذيع شاطر في عالم الازياء، عايزه اسالك انت دلوقتي ازاي بتتعامل مع السيده الحامل عامه في اولا انا بتعامل معاها على اساس ان هي حامل في الشهر الكامل، يعني اول 3 شهور تلبس اللي هي عايزاه، بعدين اخر 3 شهور ليها لبس تاني خالص. بما ان هي بتلبس مثلا واسع، بتلبس اصلا في ناس بتيجي تقول انا عايزه البس ضيق عادي. ما دلوقتي اختلفت أيوة عن أيوة. زمان. بتجي لي مثلا بقول لها على حسب ما هي مثلا في الشهر الكام، بعمل لها الفستان بتاعها على اساس ان هو امبير، قصته المظبوطه من فوق الصدر وبينزل واسع من اول الوسط لحد الاخر تحت ماكس، او حسب ما هي عايزه قصير او طويل. ودايما بيبقى نفس الشكل ده المعتادين عليه دايما بنشوفه. بعدين بنلاقي مثلا في ناس عايزه مكاسم زي بنطلون، في بنطلون الحمل وفي زي ما هي عايزه ان شاء الله هتلاقي، يعني اكيد طبعا اللي يناسبها. وده كان رأي عماد. ودلوقتي نشوف المعلومات اللي معانا هتقول لنا ايه. احنا عندنا دلوقتي عارفين ان اول 3 شهور ان السيده بتلبس اي حاجه في فتره الحمل، ان ما بيبانش عليها مظاهر الحمل خالص. واول حاجه لازم تعرفيها انك تجيبي اللي يناسب في الشهر الكام، يعني ما تلبسيش بتاع شهر 9 ولا 7 ولا 8 في شهر 1 و2، لازم بتاع 1 و2 و3 تلبسي اللي انت عايزاه خالص، وبعدين في الشهور الثانيه بتلبسي اللي انت عايزاه. وبرده بننصح السيده الحامل بنقول لها ان انت المفروض تختاري عامه اللبس الواسع، لان عامه كل شهر بالجسم بيزيد عن الجسم عن الشهر اللي قبله. فعامه بننصحك ان انت تلبسي اللبس الواسع، لان دلوقتي في الزمن بتاعنا دلوقتي وفي الازياء دلوقتي يا عماد بنلاحظ ان دلوقتي ان السيده الحامل ممكن تميل للبس الضيق، فده بيبقى غلط عليها، فبننصحها باللبس الواسع. وكمان برضو في اللبس اللي بالنسبه للحامل في الوان ليها زي الاحمر، الروز، البرتقاني، في الوان كتيره مبهجه، مش لازم تبقى غوامق، لان الغوامق دي دايما بتضيقها وبتخليها. كمان يا عماد كانوا يعني كان المنتشر كان الدريس الجينز دوت اللي بتفضل لابساه طول فتره الحمل. لكن دلوقتي اختلف، دلوقتي ممكن تلبس بنطلون جينز حمل. ولاحظ يا شيرين كمان ان الالوان الغامقه دايما بتضايقها، هي اصلا شهور الحمل دايما بتكون رخمه شويه او بتضايق شويه. ايوه وحاله نفسيه مش كويسه، مش كلها غوامق. خليكي مبهجه دايما، والالوان فاتحه حلوه، برضو تفاؤل حلو برضو دايما. وبكده خلصت النصايح بالنسبه للحامل. وبرضو في عايز اضيف حاجه، الكعب العالي استحاله خالص تلبسي كعب خالص، نو واي ابدا. صح. ما تلبسيش كعب عالي خالص بالنسبه لفتره الحمل. ودلوقتي تعالوا نروح فاصل سريع ونرجع لكم تاني.